بداية في هذا الفيديو مقارنة مع الفيديوهات السابقة كنا كنسمعو فيهم الشرح مع زقزقة العصافير. في هذا الفيديو غادي نحاولو نميكسيو بين زقزقة العصافير وأصوات أخرى، نشوفو واش غادي تعرفو عليها ولا لا. المجموعة اللي توصلنا ليها الآن هي المجموعة الثالثة، هي مجموعة أنيدريد الحمض. هاد مجموعة أنيدريد الحمض يعني كلمة أنيدريد أو المجموعة المميزة أنيدريد الحمض هي اللي أنا مونتوغي عليها، مدور عليها باللون الأحمر. دونك ملي كنشوف هاد المجموعة، دونك هذه المجموعة أو الصيغة التي تميز أو المجموعة التي تميز ماذا؟ أنيدريد الحمض. كلمة أنيدريد تعني أنه خال من ماذا؟ خال من الماء، لا يحتوي على الماء. دونك كيفاش كنحصلو على هاد أنيدريد الحمض؟ بتفاعل بين حمضين كربوكسيليين. دونك هذا عبارة عن صيغة ديال الحمض كربوكسيلي كيتفاعل مع حمض كربوكسيلي آخر، سواء هاد غادي يكونوا بحال أو لا مختلفين. دونك شنو كيجرى في هاد التفاعل ديال الحمضين معا؟ كيفقد عندي هاد الحمض اللي هنا، كيفقد عندي اش، كيفقد عندي هنا اش، والحمض الاخر كيفقد عندي او اش. يعني كنجمع هاد اش مع هاد اش كتعطيني اش دوزو، كيعطيني التكون ديال الماء. دونك عندي هاد او كتولى مرتبطه ليا مع هاد الرابطه، حيت هاد الرابطه هنا، هاد الرابطه البسيطه ما كيبقاش عندها شي عنصر اللي مرتبط معها هنا. دونك بحال هادي كتشد وكتدور هنا، كتدور هنا. دونك غتولي عندي هاد او كاينه هنا من التحت هي اللي هادي، يعني غنحصل على هادي. دونك عندي هاد او، هاد سي او هي اللي كاينه هنا. دونك عندي هاد الكربون هي اللي كاينه هنا، وهاد او غتولي عندي في الاسفل، وهاد الرابطه غتولي شاده عندي في هاد او. دونك هنا حصلت على ماذا؟ انيدريد الحمض. الان غادي ندوزو للتسميه ديال انيدريد الحمض. التسميه ديال انيدريد الحمض كيفاش كنسميو انيدريد الحمض؟ حتى هو بحال التسميه ديال الاحماض الكربوكسيليه، فقط نغير او نعوض كلمه حمض بماذا؟ بكلمه انيدريد. غادي نشوفو مجموعه من الامثله البسيطه، عاد غادي ندوزو لهاد الامثله اللي كتشاهدوا هنا، يعني بحال غنكونوا مدرجين في الصعوبه. دونك عندي هذا عندي هنا خمسه ديال الامثله. دونك المثال الاول شنو غادي نسميو؟ عنده فقط كربون واحد. دونك شكون هو الميثان. دونك غادي نسميه انيدريد الميثانويك. يعني اللي كان عندي انا هنا كان عندي هكا، وكانت حدا هاد او كانت حداها اش، غيتسمى عندي حمض الميثانويك. ولكن هاد الصيغه هي مميزه او مجموعه مميزه ديال الانيدريدات. دونك غادي نسميه بماذا؟ غادي نسميه انيدريد الميثانويك. انيدريد الميثانويك. هنا عندي جوج ديال الكربون، يعني الترقيم دائما كندير الرقم من هذا هو الكربون الوظيفي. هنا عندي كربون واحد، هنا عندي واحد جوج، هنا عندي واحد جوج ثلاثة، وحنا غادي نشوفو نبداو نشرحو بالواحد. دونك عندي هنا جوج ديال الكربونات، ياك جوج. شكون اللي عنده جوج؟ هو الايطان. عندي جوج هو اللي ديال الايطان. ثلاثة ديال البروبان، وحنا غادي يعني هادو خاصنا اوبليغاتوار نوليو حافظينهم هادو الله يرضي عليكم. دونك شنو غيولي عندي هنا؟ هذا كلمة انيدريد ماذا؟ انيدريد الايطانويك. هذا عنده ثلاثة، غادي نسميه كلمة انيدريد البروبانويك. نخلي لكم هنا فرصة. كان عندي هذا هكا، ما كاينش هاد لابارتي كاملة اللي كاين عليها السيلو والتحت ما كايناش، وكانت عندي هنا او اش. اش غيتسمى عندي هذا؟ غيتسمى عندي حمض كربوكسيلي. كيفاش كنديروا التسميه ديال الحمض كربوكسيلي؟ كنقولوا كلمه حمض هي الاولى، وكنضيفوا هنا عندي واحد جوج ثلاثة ربعة، يعني اطفال سلسله كربونيه كتضم ربعة. دونك هذا عباره عن جذر الكيلي. فين شاد؟ في الكربون رقم 3. بنفس التسميه ايضا غنسمي هذا عباره عن انيدريد ياك. وشنو غادي نضيف؟ غادي نضيف هنا في الوسط، غنضيف في الوسط رقم 3، يعني عندي واحد جوج ثلاثة أربعة. هاد الميتيل الجذر الكيلي فين شاد؟ عندي شاد في رقم 3. غندير هنا 3 ميتيل البوتانويك. دونك عندي هنا انيدريد البوتانويك، انيدريد 3 ميتيل البوتانويك. دونك عندي هنا جوج، دابا عندي واحد
جوج تلاتة، هنا عندي واحد اثنان. دونك عندي هذا ماشي شبيه بهذا، هذاك الشيء علاش درت لكم هنا في المثال السابق قلت لكم ار واحد و ار اثنان. دونك ار واحد و ار اثنان يقدر يكونوا متماثلين، يقدر يكونوا مختلفين. في هذه الحالة عندي مختلفين، اللي عنده جوج هنا هو الإيطان، واللي عنده ثلاثة هو البروبان. دونك شكون اللي غادي نسبقوه؟ غادي نسبقو واش الإيطان ولا البروبان. غادي نمشيو لي زالفابي، يعني غنمشيو للحروف، غادي نمشيو عند الحروف. دونك واش كيكون عندي A B C D E F G H I J K L M N وحنا غاديين، واش كتكون سابقة عندي E ولا كتكون سابقة عندي B؟ A B C D E. دونك عندي E. دونك شكون اللي غادي يكون عندي هنا؟ غادي نكتب كلمة انيدريد. انيدريد شكون عندي؟ انيدريد ياك الايطانويك، ايطانويك، ايطانويك، ثم البروبانويك، بروبانويك. انيدريد الايطانويك والبروبانويك. الامثله اللي كيتعطاونا الاكثر استعمالا هما هادو تقريبا، هادو هما اللي كيتعطاونا اكثر استعمالا. ما كنفيش الوجود ديال هادو، انا عطيت هنا امثله وغادي نشوفوا مازال امثله اخرى كيفاش كنجاوبوا عليهم. يلا شوفوا معايا هاد الامثله اللي باقيين عندنا هنا كيفاش غادي نقوموا بالاجابه عليهم. هادو شنو غادي نسميوهم مثلا؟ يلا شنو غادي نسميو هذا؟ عندي هنا كربون واحد اثنان ثلاثة أربعة، وندور عليهم باش نعرف هذا راه عبارة عن ترقيم ديال من؟ ديال ذرات الكربون، ترقيم ديال من؟ ديال ذرات الكربون. دونك شنو غادي نسميو هذا؟ شنو غادي نسميو؟ غادي نسميو انيدريد ماذا؟ البوتانويك. انيدريد، ها هي بدانا، انيدريد البوتانويك، انيدريد البوتانويك. علاش قلت البوتانويك؟ حيت عندي 4 ذرات كربون. هنا عندي فقط كربون وحده يعني ميطان، ميطانويك، وهنا عندي ايطانويك، ميطانويك وايطانويك. شكون اللي غادي نسبقو؟ غادي نمشيو للحروف باللغه الفرنسيه لي زالفابي. واش كتكون عندي او هي اللي الاولى ولا ام هي اللي الاولى؟ بطبيعه الحال او هي الاولى، سابقه ام. دونك شنو غادي نسمي هذا؟ غادي نسميه انيدريد، انيدريد ماذا؟ انيدريد الايطانويك، ايطانويك، ميطانويك. انيدريد الايطانويك الميطانويك. هنا عطيتكم حاله بحال هذه اللي درت هنا، بحال هذه اللي درت هنا، اختلاف فين اغاد ديالها. الان غنعطي مثال بحال هذا، يعني كاين فيه جذور الكيليه، عفوا ما كاين فيه جذور الكيليه، هذا بحال هذا. عاود ثاني هنا غادي ندير الترقيم، عندي هنا واحد، هنا اثنان، هنا ثلاثة، عندي هنا واحد، هنا اثنان، هنا ثلاثة، هنا أربعة. اللي عنده ثلاثة هو البروبان، اللي عنده ثلاثة هو البروبان، واللي عنده أربعة هو البوتان. دونك شكون اللي كنسبقو؟ واش البيوتان ولا البروبان؟ دونك غادي نسبقو شكون؟ بالحروف ا بي. دونك غنسبقو البوتان، هنا نسبقو هذا على هذا، هذا على هذا، حروف زعفر. دونك شنو غيتسمى هذا؟ غيتسمى انيدريد، انيدريد ياك البوتانويك، بوتانويك، بروبانويك. هنا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التسميه ديال الانيدريدات. الانيدريدات كيتبازاو تقريبا الا كنا فاهمين مزيان شكون المجموعه ديال الاحماض الكربوكسيليه. الان غادي نمروا لاخر مجموعه اللي هي المجموعه ديال الاستيرات، مجموعه الاستيرات ياك مجموعه الاستيرات. دونك مجموعه الاستيرات حتى هما في التسميه ديالتهم اشنو كنديروا؟ كناخذوا الاسم ديال الالكان، الاسم ديال الالكان اللي كاين عندي في المجموعه المميزه اللي شاد ليا في الكربون، انا درت له هنا ا، زائد وات، زائد وات، ثم مجموعه الالكيل ديال ار اثنان. شنو نسمي؟ كيفاش غادي نسمي؟ غادي نسمي مثلا هذا اللي كاين عندي هنا، هذا اللي كاين عندي هنا اسم ديال الالكال اللي شاد ليا هنا، نضيف له وات، ثم من وراه ندير المجموعه ديال الالكيل اللي كاين عندي هنا، المجموعه ديال الالكيل اللي عندي هنايا. نعطي مثال، نعطي مثال بهذا، نعطي مثال بهذا. هذا شنو غيتسمى عندي؟ هذا شنو غادي يتسمى عندي؟ شكون اللي عندي هنا؟ عندي الميطان، يعني غيتسمى ميطانوات. وشكون هذا اللي فيه جوج؟ دونك الايطان غيولى ايتيل. دونك هذا غيتسمى ميتانوات، ميتانوات الايتيل، ميتانوات الايتيل، الايتيل، ميتانوات الايتيل. نعطي مثال اخر عاوتاني ديال هذا، مثال ديال هذا. شكون اللي عنده ثلاثة؟
شكون اللي عنده 3 هو البروبان. يعني البروبان هو الاسم ديال الالكان، الاسم ديال الالكان ياك. انا نرجع نذكركم هنا كيفاش سمينا الاسم ديال الالكان زائد وات ثم هاد الجزء الثاني هو هذا. دونك هذا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي بروبانوات، بروبانوات، بروبانوات ياك. شكون اللي عندي هنا فيه كربون واحد هو الميثان، غيولي الميثيل، الميثيل صافي. نمشيو عاوتاني لهاد المثال هذا شكون اللي عنده جوج هو الايطان، يعني غيولي ايطانوات، ايطانوات وات، ايثانوات ياك. شكون ديال من؟ ديال الايثيل، ايثانوات الايثيل، ايثانوات الايثيل. هادو خليتهم فيهم جذور الكيليه، يعني غادي ندير التسميه ديالهم. ها هو دونك ملي غتكون عندي الجذور الكيليه كنضيفها هنا، كنضيف الجذر الكيلي هنا. الا كان عندي جذر الكيلي شاد هنا، شاد اللي في هاد ار واحد، الا كان عندي جذر الكيلي شاد في ار واحد، يعني هذه هي التسميه اللي كتكون ديال ار واحد. كنضيف هذيك الرقم هنا، الرقم هنا ياك، وكنقول واش هو ميثيل ولا ايثيل. عاوتاني الا كان عندي في هاد ار جوج شاد ليا فيه شي جذر الكيلي، شاد ليا فيه شي جذر الكيلي، كنضيفو هنا. انا ندير لكم هنا النقطه، يعني كيضاف عندي هنا، كيضاف عندي هنا صافي. نمشيو ناخدو مثال ديال هذا، مثال ديال هذا، مثال ديال هذا. شنو عندي؟ عندي الترقيم ها هو كاين عندي هنا، الترقيم كاين عندي هنا ياك، وشاد عندي هاد الجذر الالكيلي اللي هو الميثيل فين شاد عندي في رقم 3. دونك شنو غادي ندير؟ غندير 3 ميثيل، ميثيل. وهذا شكون عندي؟ هو البوتان، يعني غيولي بوتانوات، بوتانوات، بوتانوات. شكون ديال من؟ ديال الايثيل، بوتانوات الايثيل، ايثيل، بوتانوات الايثيل. 3 ميثيل بوتانوات. علاش قلت بوتانوات؟ حيت هذه عندي هي الصيغه ياك، ولا المجموعه عفوا المميزه، المجموعه المميزه ديال من؟ ديال الاستيرات. الاستيرات كنساليو الاسم ديالهم بوات، بوات. ثم غادي نجيو الان لهذا، هذا ياك. شنو غادي ندير؟ عاوتاني هنا رقم 1 2 3. دونك شكون هذا؟ هذا عبارة عن ميثيل، يعني غيكون عندي 2. علاش درت 2؟ حيت عندي في الكربون رقم 2. دونك 2 ميثيل، ميثيل. وشكون اللي عنده 3 هو البروبان، غيولي عندي بروبانوات، بروبانوات، بروبانوات. ثم عاوتاني الرقم هذا 1 2 3 4. شكون اللي شاد عندي؟ هذا عبارة عن جذر الكيلي، شاد عندي في الكربون رقم 3. غنجي هنا وغندير 3 ميثيل ياك، ميثيل. شكون؟ البوتيل، البوتيل، البو نا البوتيل، البوتيل. 2 ميثيل، 2 ميثيل بروبانوات، بروبانوات. 3 ياك ميثيل البوتيل. علاش قلت البوتيل؟ حيت عندي 4 ذرات ديال من؟ ديال الكربون. ثم باقي عندي مثال اخير، مثال اخير هذا شكون هو؟ هو بنزوات، بنزوات الميثيل، بنزوات. هذا هو اللي كتبت الصيغه ديالو قبيله سي 6H5. ممكن ليا نديرو مع هذا هو اللي درتو قبيله، درتو في المجموعات السابقه هذا. دونك عندي هنا الميثيل، هذا درت الميثيل. نمشيو لامثله اخرى، نمشيو الامثله الاخرى ياك اللي درتهم في ديال المجموعه ديال الاستيرات. عندي هنا ها هما باقيين عندي امثله اخرين باش تفهموا اكثر. هذا شنو غيتسمى عندي؟ هذا اش غيتسمى عندي؟ هذا عباره عن رقم 1 ياك، رقم 2 3، عفوا رقم 1 2، رقم 1 2. شنو غيتسمى عندي؟ غيتسمى عندي هنا عفوا اليد ديالي ولات كترعد ليا شويه، ايات مع شاد التليفون بيد وكنكتب بيد، اعتذر. دونك عندي هنا رقم 1، هنا رقم 2، رقم 1 رقم 2. اشنو غيولى؟ غيولى ايطانوات الميثيل. هذا الاسم ديالو غيولى ايطانوات الميثيل، هذا الاسم ديالو. عاوتاني غادي نجي لهذا،
غادي نجي لهذا غنرقم رقم 1 رقم 2 رقم 3 رقم 1 رقم 2 رقم 3 صافي ياك. اشنو غادي نسمي هذا؟ شنو غادي نسميه؟ اول حاجه غادي نبدا بهذا هو الاول، ها هو نبدا بهذا هو الاول ياك. شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي 2 ميتيل 2 ميتيل 2 حيت عندي هاد الميتيل شاد في رقم 2. شكون اللي عنده 3؟ بروبان بروبانوات. شكون هذا؟ هذا عبارة عن ايتيل، هذا عبارة عن ايتيل، ها هو الصيغة ديالته هو هذا ايتيل، يمكن لي نختصرو على هذا الشكل صافي. دونك هذا نقسم بيناتهم هنا، التتمة ديالو هنا، دونك هي هادي الايتيل، ايتيل 2 ميتيل بروبانوات الايتيل. دونك هاد المجموعة فهي مجموعة مميزة ديال من؟ ديال الاستيرات. بقى عندي هاد المثال الأخير، المثال الأخير اشنو غادي نسميه؟ بنزوات، بنزوات. هذا شكون؟ بحالو بحال هذا الايتيل صافي. شوف مثال اخر. غادي نحاول نوقف الفيديو هنا حتى ندير هذيك المجموعه ديال تفاعلات الاستار والحماء وحدها.